شلون قليتي البيض؟ برشت. شو؟ برشت، يعني ما خليتهم يستووا منيح. الله يسامحك، هيك بيقلوا البيض؟ لكن شلون؟ بتفقسيهم وبتخفقيهم منيح، وبعدين بتسخني السمنة وبتحطيهم بالمقلاية. هي طريقة وهي طريقة، في ناس بتحبها هيك وفي ناس بتحبها هيك. هيك مثل ما انت عاملتيهم ما بيطلعوا طيبين. طيب هلا بعملهم مثل ما قلتي. لا لا، هلا صار اللي صار، بس تعلمي مشان بعدين. يا سلام، هيك اطيب. ليش ما كنت تقليهم من الاول هيك ام رؤوف؟ هيك مو طيبين. بالعكس امي، هيك في نكهة. مثل ما كنت تعمليهم بالاول كان الواحد كانه عم ياكل سفنج. هلا صار اكلي ما بيتاكل؟ يا امي هداك اكلك وهاد اكلك. انا ما بعملهم هيك، هدول مساويتهم ميساق. اتعلمي. شو هالحكي عمي؟ مرت عمي فيها البركة، هي اللي بتعلمني. تعلمي، معك معك بتتعلمي، لازم تتعلمي. شو لحق ينشف الغسيل مرت عمي؟ لا لسه ما نشف، بس بدي اغسلهم من اول وجديد. ليش؟ بدي اعلمك كيف الغسيل، ما في شيء من الاواعي نطفان. بس انا بعرف اغسل. انا ما عم اقول ما بتعرفي، بتعرفي، بس في شغلات لازم تتعلميها. مثل شو؟ تعي معي لعلمك شلون. يلا الحقيني. يسلموا ايديكي، ما نعدمهم ان شاء الله. هو ايديكي، خلينا اياكي يا رب. ميساء، ما بتزعلي اذا قلت لك؟ لا مرت عمي ليش لازعل؟ قولي. إيه بعدي عن العجلة لقلك لكان. شو رح تعملي مرت عمي؟ بدي اعلمك كيف تعرفي تجلي حتى ما تتركي زفر عالجلي بنوب. ما في زفر، شو انا ما بعرف اجلي يعني؟ هذا زفر ولا مو زفر؟ لا هذا محل اصبعك. ايدي نضاف، ما عليهم زفر بنوب. مو زفر هاد، مو زفر، بس الواحد لما بيمسك الازاز بتعلم اصبعته عليه، عرفتي؟ انا عرفانتك بدك تزعلي، مشان هيك سألتك بالاول. لا ما زعلت، بس عم قلك. انا مو غايتي اقول لك انك ما بتعرفي تجلي، انا كل غايتي انه علمك. اكبر منك بشهر افهم.